بونجور مي زامي، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. كيف غادي معكم الامور؟ هانيه عندكم؟ سمحوا لي بزاف هكا غربرت عليكم، وديجا دابا تقريبا 10 ايام من حتى شي فيديو. مي راكم عارفين الدنيا كيف دايره، ضروري ما كتخرج لك شي حاجه هكا ما كتكونش دايره على البال. بغيف المهم سمحوا لي ان شاء الله نكون نحط لكم داكشي اللي باقي لكم. كيف ما قلت لكم باقي خاصني نكمل لو موديل ديال الانيسياسيون جور دراماتيك وديال لا فونيتيك، و بيان سور غنعطي دي زيكزامبل بور شاكان. غادي نعطي اكزامبل ديال الامتحان ديال الانيسياسيون جور دراماتيك وحتى ديال لا فونيتيك بلا لا ترانسكريبسيون بكل شيء ان شاء الله. جيسبر نكون ما تعطلتش بزاف بالنسبه للناس اللي يلاه كيبريباراو داكشي اللي فاتهم او لا اللي باقي ما خدموش. وبالنسبه لليكزام كنظن بالله ان ليكزام ما غيبداو حتى لجوج في شهر واحد، دونك عندنا لو طون. الوغ نبداو على بركه الله. هاد لا فيديو هادي غادي تخص le théâtre du 7e siècle. Alors, ce siècle est le grand siècle du théâtre français et illustré par 3 noms célèbres. هاد السياكل هذا كان بحال من اكبر الفترات او من اكبر لي سيكل ديال المسرح في فرنسا، وكان معروف بثلاثه ديال الاسماء اللي كانوا بزاف مشهورين بهاد لو تياتر، كيتسمى لو تياتر كلاسيك اوسي. عندنا كورني، عندنا غاسين اللي كانوا كيهتموا بلا تراجيدي، كيعطيو في لا تراجيدي، وعندنا موليير بوغ لا كوميدي. Alors نقدروا في الامتحان ديالنا نقدروا نستعنوا بهاد 3 écrivains comme des noms les plus célèbres. Donc on va passer pour les caractéristiques de théâtre. Alors في الامتحان كيعطونا واحد السؤال: quelles sont les caractéristiques du siècle de théâtre du 7e siècle ولا du 18e siècle ولا. دونك هما اشنو كيكون الغرض منهم من هاد لو موديل؟ هو انك تعرف كل تياتر كل سيكل كيفاش كان كيمار، شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو، كيفاش شنو الفرق بينه وبين لي زوطر سيكل. Alors je vais commencer par la tragédie. La tragédie elle respecte des règles assez strictes. غنبداو بلي 3 unités. كاينين لي 3 unités معروفين في هذا لو تياتر كلاسيك، اللي هو unité d'action. L'intérêt doit être concentré sur seul fait. يعني ما يمكنش لينا سور سين نديرو بزاف ديال لي زاكسيون، نو كنركزوا على واحد لاكسيون وحده. ما يمكنش لنا مثلا نمثلوا بلا راه واحد مثلا مات اولا بلا واحد كيشري شي حاجه وفي نفس الوقت نمثلوا بلا جوج كيهضروا، نو ما يمكنش سور سين، ما يمكنش. alors unité de lieu, un seul lieu, alors un seul ديكور. دونك في لاسين ما كنهضروش على بزاف د الاماكن، كنلقاو مثلا ها السوق مثلينا السوق ومثلينا الجامع ومثلينا لواحد لو بالي، لا كيكون ان سول ديكور اللي كيكون كيهضر لنا على ان سول ليو. Plus souvent on trouve l'antichambre de palais، يعني في الاغلب الاحيان في هذا لو سيكل كانوا كيهضروا على داكشي اللي كيكون مختص بلو بالي بلو شاتو بلي روا اكسيتيرا. المهم دي بيرسوناج كيكونوا نوبل. unité de temps. Toute l'action ne doit pas dépasser 24 heures. Donc l'action كيف ما بغات تكون ما خاصهاش تكون ديباسي لينا، ما كتكونش كدوي لينا اكثر من واحد نهار واحد كندويو فيه شنو وقع. اما باش تكون مثلا واحد السيمانه ولا واحد يومين، نو خاصهاش تكون كديباسي 24 ساعه. لا تراجيدي دوا respecter aussi la bienséance. شنو هي la bienséance؟ Le langage doit être noble. Comme ça, le langage doit être noble, le style soutenu, on ne montre pas de réalisme vulgaire, pas de duel, pas de combat au suicide sur scène. ما يمكنش لينا نمثلوا بلا كلكو شوز شي، ما يمكنش لينا نمثلوا شي اكسيون كتكون عنيفه سور سين. ما يمكنش لينا نديروا واحد كينتحر مثلا اولا شي حاجه بحال هكذا كيكون عنيف سور سين. Donc la tragédie se présente en 5 actes et en vers. هذه la caractéristique ديال la tragédie في هذا le siècle كتكون présentée en 5 actes et en vers. La comédie de ce siècle s'inspire de la comédie italienne et espagnole. Donc هاد la comédie ديال هاد le siècle بحال انسبيرات لينا من الكوميديا اللي كانت في ايطاليا وكانت في اسبانيا aussi. Le public
ne demande qu'une série de surprises et de retournements de situations propres à déchaîner le rire. Cherche à divertir le spectateur, à le faire rire contre la tragédie. دونك هنايا عندنا لا كوميدي كتبغي تحضر الناس اولا كتبغي تلوح لهم واحد دي ميساج ايدوكاتيف ولا شي حاجه بحال هكذا، ولكن عن طريق الضحك ماشي بحال لا تراجيدي. لو دينومون اي heureux، العكس ديال لا تراجيدي كنقدروا نلقاو لو دينومون تريس، كاين لا مور، كاين اكسيتيرا. المهم لو دينومون ديال هاد لا كوميدي كتكون شي حاجه كتفرح. عندنا موليير est un écrivain le plus illustre représentant de ce genre. من ضمن داكشي اللي قدام كاين لافار، كاين لو مالاد ايماجينير. المهم هاد موليير عطينا غير كوم ان اكزومبل دي زيكريفان اللي كانوا في هاد لو سيكل في لا كوميدي. on a plusieurs types de comédie. دونك عندنا بزاف، مي انا حطيت لكم هنايا 4 تيب: كوميدي دو سونتيمون، دانتريغ، دو مور، دو كاركتير. يعني عندنا دي تيب ديال لا كوميدي، كل كوميدي مختصه، كاين اللي بالاحساس، كاين اللي بالكاركتير ديال دون بيرسون اكسيتيرا. الوغ غادي ندوزو دابا. غتقولوا لي هاد لو سيكل هذا ضروري ما فيه ان موفمون ليتيرير. دونك عندنا لو كلاسيسيزم. الوغ est un courant، واحد اش كيسميو واحد المسار اولا واحد qui touche principalement la France contre les courants qui le précèdent. كاينين دي كورون بحال كيف ما شفنا l'humanisme، كنا شفنا لا بلياد، هنايا دابا شفنا، ولكن هذه كتخص بالاحرى لا فرانس seule. À l'époque classique, les écrivains doivent se plier à des règles strictes. يعني في هاد ليبوك اللي هو كلاسيك بحال لي زيكريفان غير خصهم يعتمدوا اولا يتبعوا في داكشي اللي كيديروا دي ريغل ستريكت. Il atteint son apogée sous le règne de monarque absolu Louis. Le classicisme donc est régé par de nombreuses règles. يعني كانوا بزاف ديال لي ريغل نذكروهم. Alors, on a la règle de 3 unités اللي كنت شرحت لكم au début de la vidéo. Unité au théâtre qui comme un seul lieu, seul jour et un seul fait. Donc ainsi les règles de vraisemblance et la bienséance. La classicisme s'inscrit dans une période moraliste où pèse un certain climat religieux. Certains genres et registres، يعني ذكرت لكم غير certains genres ديال هاد لو سيكل. تراجيدي، كاين لا فارس، كاين لا كوميدي. لي روجيستر كنلقاو لي روجيستر ساتيريك اللي كيكونوا في لا كوميدي سوفون، وكاينه لا روجيستر لو روجيستر باردون تراجيك. الوغ هذا هو الدرس ديال اليوم، كان بوغ لو تياتر دي 17 سيكل. دوينا على واحد الحركه كنسميوها لو موفمون ليتيرير اللي معروفه هو لو كلاسيسيزم. الوغ وهضرنا بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال لا تراجيدي او اوسي لا كوميدي. نتمنى نكون فدتكم في هاد لا فيديو. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي تكون بوغ 18 سيكل ان شاء الله، حتى نشوفوا لي موفمون اللي كانوا فيها ونشرحوها حتى هي ونعطيو لي كاركتيرستيك ديالها. بالنسبه للناس اللي كانوا انتقدوا الاخطاء اللي كندير، ما كاينينش بزاف ديال الاخطاء في لا فيديو. مثلا في شاك فيديو تقدر تلقاو اون فوت ولا دو فوت. هادشي كيجي مناش بويسك انا الظروف ديالي يعني خاصني نكتب ملي كنلقى لو طون، يعني خاصني نستغل داك لو طون باش انني نكتب لكم وباش انني نصور لكم باش هكا ما نغبرش عليكم. دونك كتكون في ديك في ليكريتور كتكون واحد الزربه دونك كنسى. اما باش يكون داك الخطا اللي هو عن قصد او لا داك الخطا ديجا انا عارفه نو امبوسيبل زعما هاد القضيه توقع، بويسك انا ما فتحتش هاد القناه ديال الفرونسي الا ولا كنت فريمون شاده لا لونغ. هذا بوغ هادشي. كنبغي نشكركم بزاف هاد الغياب ديالكم اللي فريمون خليتوا لي كومونتير، كتصيفطوا لي كومونتير ما زعما ما كيتيتيوش. شكرا بزاف على الدعم ديالكم. لي كومونتير كاملين كنشوفهم، شكرا بزاف. الناس اللي عندهم شي استفسارات، اللي عندهم شي اقتراحات، انا كنحاول ما امكن انني كل حاجه ندير منها شويه بيان سور. وكنقول لكم دو ترو فوا سمحوا لي بوغ لابسونس. وكنبغي نقول لكم
ما تنساوش الا كنتو جداد على هذه القناه هذه كنبغي نرحب بكم، كنقول لكم بيانفوني، ونتمنى لو كونتوني يعجبكم. وميرسي بوكو بور لو سوتيان اللي كتعطيوني، وميرسي بوكو حيت وصلتوا القناه لهاد العدد، والعائله ديالنا بدات كتكبر الحمد لله شويه بشويه باش هكا واحد يفيد الاخر. وكنبغي نقول لكم لا فيديو اللي عجبتكم بارطاجيوها، لا هي لا لي فيديو الاخرين بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش هكا تعم الافاده. وميرسي بوكو بوكو. ونبغي نقول لكم ما تنساوش ديروا جيم الفيديو اللي عجبكم، او كومونتير بيان سور، او بيان سور ديروا ابوني والجرس اللي حدا باش هكا اي حاجه حطيتها توصلكم في الحين. وكنبغي نقول لكم شكرا، الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.